السلام عليكم اصدقائي، كنتمنى انكم تكونوا بخير في افضل الاحوال وبصحه جيدة. مرحبا بكم في فيديو جديد ومرحبا بكم في القناة، وكذلك مرحبا بكم وصافي. المهم في هذا الفيديو هذا غادي نعلن على الفائز اللي ربح معايا في المسابقة اللي حطيت لكم في هذاك الفيديو، زعما المسابقة في ذاك الفيديو. اليوم غادي نعلن الفائز، والفائز المهم يتواصل معايا على الواتساب ولا تيليجرام ولا فيسبوك. وكذلك الا بغيتوني نبقى ندير لكم بحال هذه المسابقات قولوها لي في commentaire. المهم هذا الفيديو هذا كذلك غنوريكم واحد اللعيبة كنت، المهم هاد الفيديو يكون تتمة مثلا الفيديو اللي لحت لكم طريقه تفعيل حساب سكلي. شوفوا واحد الحاجة انا فعلت بها الحساب ديالي وقلت اقسم بالله الا كانت تفعل ليا غادي نشارك معكم الطريقة. ها انتم انا نجي الجيميل هنايا ونوريكم اشنو كتبوا لي، يعني الخطوات اللي درت معكم كاملين راه هي هذيك من مورا 10 سوايع. انا درتو مثلا، درت معكم فيديو في العشية تقريبا مع 1:30 جاوبوني، صيفطوا لي message في الجيميل بلي راه ال compte ديالي ولا مفيريفي. واشنو انا درت لهم؟ انا راه ما صورت لهم كشف الحساب، مشيت خديتها من البنكه ولا مشيت خديتهم من السياج ولا من البريد، هادشي كامل انا ما درتوش. وقلت غادي نصور هذيك الوثيقة، الله نشوف واش ممكن انها تقبل ليا ولا لا. يعني داك العذر ديال ما عنديش البنكه ولا انا ما عنديش ورقة ديال الضو ولا هادي ولا هادي ما كاينش. دابا راه ممكن انك تولي تفيريفي ال compte ديالك وبالزربه، زعما راه كاينه حتى شي حاجة، زعما شي حاجة اللي زعما اللي معقدة. المهم الورقة انا نصورها لكم، هي هذه الورقة، بلاتي نحاول نطول الكاميرا. هاد الورقة هذه هي ديال جيبي، مثلا شي واحد صيفط لكم في جيبي كتصوروا ليه هاد، كيعطيوكم هاد الورقة هذه كيكون فيها ال tampon. المهم هاد الورقة انا هي باش فيريفيت ال compte ديالي، يعني طريقه سهلة. تاخذ هاد الورقة في جيبي ولا في وافاكاش ولا منين كتاخذ شي واحد صيفط لك الفلوس كتصورها كتصيفطها ليهم كيجاوبوك. اقسم بالله الا انا راه 10 سوايع قلت لكم. المهم درت تقريبا الفيديو في العشية مع 1:00 جاني message بلي راه ال compte ديالي تفيريفا، يعني ديك القضية ديال لا راه مبقاش باغي يتفعل ليا ولا صعيب باش نفعل حساب سكلير، هادشي ما بقاش. مهم عطيتكم انا جميع الحلول. المهم دابا ندخل نشوفوا الفائز معنا في المسابقة. الفائز مهم يتواصل معايا. المهم نوريكم انايا هادشي كامل تشوفوه وتقولوا راه زعما راه خطا زيتي واحد تنعرفو ولا شي حاجة. غتشوفوا هادشي كامل غادي تتبعوا معايا اشنو كندير. المهم هذا الموقع هذا هو اللي كيختار زعما الفائزين اللي في نجيو انا هنا نديرو هنا يوتيوب. نحيدو هاد الاشهار صافي. دابا نمشي للقناة ديالي وغادي ناخذ le lien. المهم انا خديت le lien ديال هاد الفيديو هذا، هو فاش قلت لكم تفاعلوا، واخا يعني التفاعل قليل بزاف mais نديرو هنايا le lien ديالنا ها هو هنايا فين غنديرو الرابط. صافي هكا مزيان. شحال ديال الاشهارات؟ ها نجيو هنايا نديرو 7 وصافي غنديرو هنا start. ما عرفتش شنو هذه هي الفائزة اللي ربحات معنا في المسابقة سعيدة. المهم تواصل معنا وتصيفط ليا في الواتساب ولا في الانستغرام، عفوا في التليجرام ولا في فيسبوك، وحط سعيد المتسابقين الاخرين انهم يفوزوا معنا. وإلا كان كيعجبكم هذا البلان هذا بقى نديرو معكم، ولكن كنتمنى ان التفاعل ديالكم يزيد باش انا نقدر نربحكم اكثر. يلا تهلاو ليا في راسكم، وإلا عندكم اي تساؤل خليوه ليا في les commentaires، وانا ما عليا الا نعاونكم. تهلاو ليا في راسكم، bye.